ساريتا اشواغاندا عندك؟ الا قلت لك اختي ساريتا عندي اشواغاندا هنا في الدار. ما بين الاعشاب اللي عندي اللي كناخذ يوميا، عندي هنا في البارا وعندي في الدار اشواغاندا. بطبيعة الحال اشواغاندا ما كتخطانيش. اشواغاندا الاسترخاء والراحة والهدوء، زوينة العشبه اشواغاندا. هيا نوريها لكم. هذه ها هي اللي عندي في الدار صراحة، اللي كناخذ على شكل عواد. هادي كنشد جوج عويدات او ثلاثة على حساب كاس ديال الماء دافي، اما بارد بعدا هو الاول كنغسلوهم. مولات الدار الله يخليها هي اللي كدير القديم، انا كنجي كنلقاه واجد. donc ما بارد كتغسلهم بعدا ياك دوك العويدات من الغبرة، ومن بعد كتشد الماء طيب وكديرهم وكتخليه حتى تيطلق، وكنشرب داك الماء وكنزيد لا سكر لا والو. هاك عرفتي كتحس بواحد الراحة، surtout الانسان كيجي معصب من برا من الخدمة، فهمتي، السوقان هذا كيجي للدار بطبيعة الحال كيبغي واحد شي حاجة اللي تعطي واحد الراحة، واحد الاسترخاء، واحد الهدوء، وما كاين ما احسن من اشواغاندا، وتعاونك حتى في النعاس. surtout خديتها بالعشيه تعاونك حتى في النعاس، تعطيك واحد النعاس مخير، النوم العميق. هاو هذه على شكل عواد. بغيتوها على شكل بودر، ها هي كتجينا من بلجيكا فوغيسينا. هذه حتى هي شربها مع عصير مع الحليب سخون، هذا اللي بغى مع حليب سخون او مع عصير او مع حليب. ها هي اشواغاندا، هذه بودر كتجينا من بلجيكا، ها هي ياك. وكاينه على شكل gélules، اللي ما بغاش مثلا هذه بغا على شكل gélules، ها هي تقدر تاخذها حتى بنهار. الانسان كيتوتر وبغى شي اشواغاندا شي حاجة استرخاء ياخذ اشواغاندا، هي طبيعية، هي bio ديال فرنسا، هذه ديال laboratoire MGD، ها هي. وكاينه ديال laboratoire Nutrilab اشواغاندا bio، ها هي اللي بغاها حتى هي مزيانه، ها هي. وكاينه ديال laboratoire سفيتا حتى هي bio اشواغاندا. donc اللي بغى gélules ها هي كاينه اشواغاندا، صراحة راه مزيانه، تنعاودو نقولها راحة. اشواغاندا هي من بين الاعشاب اللي عندي في الدار.